يا ابن عبد الله، يا رسول الله، يا ابن عبد الله، يا حبيب، جف الدم، ندم، والقلب هد الألم، والصوت كأنه عدم صرح مفيش حياة، من رد في غيار، لما الأذى صار، حتى الكلام من الخوف، هربان من نحبان، حتى الألم مكسور، مش لاقي حد، يا ابن عبد الله. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إليك رسول الله منا تحية، وصلى عليك العابد المتهجد، فأنت رسول الله هاد ومهتد، نبي هدى للأنبياء مؤيد. وقد قال حسان وفي الشعر شاهد، تجدده الأيام يروى وينشد. رسول الله يقتلني حياتي أمامك يا إمام الأنبياء، أمامك تنحني كل المعاني، فكيف أخط حرفا بالثناء، وما عندي حروف من عبيد، وما عندي مداد من ضيائي، قريضي عاجز عن أي وصف، كفاك حفاوة وصف السماء. أفضح الهادي محمد معدن الإحسان، حبه فرض علينا، يا ذوي العرفان كل من قد هام فيه يجتني الرضوان، كيف لا أهوى جميلا خلقه القرآن. رسول الله قد جمع الخصال، وعنه الحق في التنزيل قال، أشار بأنه خلق عظيم، فزاد جمال خلقته جمالا، طليق الوجه سمحا ليس فوا، رحيما باليتامى والثكالى، سلوا عنه المكارم والمعالي، بحق خير من ربى رجال. رسول الله، رسول الله، رسول الله.